حدثت في حي الخشعم في أبها. نعم. و1377 هجري. ما شاء الله. وهذا رجل يقول عمري 60 سنة. وتخيل أبها عام 1377، تخيل البيوت، تخيل ما بعد يعني. صح. اي نعم. يقول مريت على مندوبية التعليم حقت أبها، مندوبية بيت طين وحجر، ولا جنبها عجوز بنت وعندها شنطتين شناط سفر، والبنت هذه متحجبة وجهها ظاهر ووجهها في الأرض. يقول أنا معي أغراض متقضي من السوق ورايح للبيت. يقول هالبنت لفتت نظري ما قدرت أرفع عيني عنها، رايح جاي رايح جاي، كل ما هذا ناظرها وارجع. يقول حتى أن الناس شكوا فيني إني غرضي سيء، لكن والله في شيء يجذبني إلى هالبنت، شيء عظيم. يقول واروح للبيت وانزل الاغراض ويذن الظهر واصلي، ما قدرت اصلي، ما اشوف الا في سجودي، اشوف هالبنت في سجودي. يقول احتل الامام يسلم، يقول يوم سلم الامام واروح للمندوبيه والقى البنت على جلستها وشناطها عندها، واروح عليها واجي واروح وضايق صدري، ما ادري ايش فيني شيء على هالبنت هذه. يقول وانا اخذت لي يمكن ابو ساعه ساعه ونص الا رجال طالع لابس بدله وبنطلون ومعه دوسيه، وجاء عند البنت يسولف وياها. يقول زان لي الكلام، جيت عنده السلام عليكم السلام، قلت الاخ من وين؟ قال والله انا فلسطيني، جنسيتي فلسطيني بس معي جنسيه اردنيه. قالوا ايش عندكم هنا؟ قال والله وزاره التعليم عندكم طالبين مدرسين، وانا تقدمت ورشحت اني اكون مدرس في المنطقه هذه، وجيت انا وزوجتي ودخلت المندوبيه ووجهوني الى منطقه في تهامه ما ادري، يقولون صعبه جدا ما تروح لحالك. يقول يوم قريت القريه والقريه مكانها صعب جدا، يمكن الله يعزكم ما توصلها حتى البغال، محطوطه لهم مدرسه. وانا والله الحين استلمت قراري وابغى اتعين يعني. قلت طيب اقلط هنا فنجان قهوه وشاهي وتعال عندي في البيت ويسمح امرك. يقول واجي اشيل الشناط ويعي، شال هو شنطه وزوجته ذي شالت شنطه وجو عندي في البيت. يقول الحرمه دخلت عند اهلي وانا قعدت انا اسولف انا وياه، قام يسولف علي وشلون تقدم وشلون وضعه. قلت انا عندي لك راي، انتم امرحوا عندي، لا في شقق ولا في فنادق، امرحوا عندي، اذا اصبحت الصبح بكره رح انت لحالك وشوف المدرسه، ان كان المدرسه لها طريق زين وفي سكن تامن سكن لك ولاهلك، واذا خلصت تعالوا هلك عندنا عند اهلي، مالك اللي يجيهم يجيني. قال بيض الله وجهك. يقول يوم اصبح الصبح وياخذ له راعي سياره ومدري راعي عربيه ويروح وياه. يقول البنت جلست مع بناتي. يقول الليله الاولى، الليله الثانيه جت البنت فاتحه شنطتها حقت السفر وطلعت الجواز قامت تقراه. يقول له بنتي معها، لي بنت كبرها، هذه البنت اسمها هناء زوجته. يقول يوم فتح الجواز، يوم فتحت البنت الجواز وتصير عيونها هالكبر اللي هي بنتي، تاخذ الجواز وتجيني تنطلق علي في المجلس. قالت يا ابوي شوف الاسم في شيء كامل ابو. وفتح، يقول يوم فتحت الجواز وانا انجن. يقول وانا ادخل على البنت، زوجتي عندي وبناتي. قلت هذا ايش جاب لك الاسم هذا؟ اسم رباعي. قالت هذا ابوي. قالوا وش جاب ابوك هذا هنا؟ وش عندك؟ وش قصته؟ قالت هذا ابوي كان في جنوب المملكه العربيه السعوديه، وجانا في مع حق اللي سافروا لفلسطين والشام، وتزوج والدتي وتوفي قبل 10 سنوات، وانا بنته الوحيده، وامي توفيت قبل سنتين وجاها المشبب وتزوجني وجيت انا وياه. يقولوا واخمها، اخم البنت، البنت تدف الشاي. قال لا تدفيني انا عمك، صار اخوه. مشهورة القصة في حي الخشعم، والقبيلة ما بأذكر اسمها مشهورين. صار عمها ويطلع البلاغات ويطلع صوره يوم يروح وهو صغير، بلاغات في الشرطة ان اخوه مختفي. صار هذا ابو البنت هذه وهذا اخوه. يقول نازعني نزع وانا امر عليها عند المندوبية، يقول ودي اجي احبها، ودي اجي المها، ما ادري في شيء يجذبني لها ما ادري وشه. سبحان الله. يقول والله اني اروح اصلي وصلاتي كلها ما اشوف الا هالبنت. لا اله. يقول سبحان الله، وتطلع لي صورة ابوها لها صورة، ويقول قال نعم هذا هو، والاسم والمعلومات، ويقول نعطيها الاوراق. يقول هي خافت يوم ضميتها، خافت
اكيد. قال لا انا عمت وهذول بنات عمت. يقول وتتغير الحال 370 درجه. يقول لي اخو من ابوي وعزمه ونسوي عشاء ونعشيها، المدرس ما جانا الا ثالث يوم او ثاني يوم. يقول يوم جاء الدنيا متغيره، وش الصاير؟ قال والله هذه بنت اختي وانت زوجها ونسيبنا، والله اللي قربك والله يحييكم. يقول وابدا في اجراءات نقلها الى مندوبيه عندنا قريبه مدرسه ما بها تصير بعيد. يقول وانقل زوجها بعد 6 شهور، هو داوم هناك 6 شهور، يقول نقلته عندنا. يقول الحين موجوده البنت وكبيره في السن، والقصه هذه موجوده في حي الخشعم. معروف. سلامتكم. الله يسعدك. الله يسعدك.